وسهلا بكم مع أبونا شمعون في آخر حلقة عن الأفعال الأشورية. أبونا، يلا فرجينا شو في بجعبتك، تفضل. نعم نعم، شكرا أستاذ، أرحب بكم بكل المتابعين وأشارككم الصفحة والنص هذا. ظهر ما ظهر كل شيء بخير كويس. نحن طبعا خلصنا في الحلقة السابقة حرف الشين، باقينا حرف واحد فقط وهو حرف التاو، التاء. هي تاو أبجد هوس، أبجد هوس حطي كل من صعفص قرشت. التاو هو الأخير بالسرياني، بالعربي هو مو الأخير، الثالث الرابع. okay. فتائك عندنا الفعل الأول تائك تياكا هتك فضح. تائك تياكا هتك فضح، يشبه شوية هتك تائك تياكا. تائم تاو أليف، تاو ألف ميم، تائم تياما تم كمل، هذا أيضا يشبه شوية عربي تم تائم. تائر تاو أليف راء، مو التائر ثار يثور، إنما صحصح وعي. انظر صلل، شفناها صلل يعني يصحصح من ال من ال من ال من ال من السكر أو من المرض. تائر تيارة تيارة. تر تر يعني صحصحة أو صلل صلل وعي. تابع تباع مثل العربي تابع تباع تبع. تاور توارى شفناها شامت قلنا تاور تي تاو باء ملينة راء توارى كسرة، ومرادفها شامت شماطة. تجبر تجبر تاو جمل بيت راء تجبر تجبورة تجبر تجبورة دبر أدارة دبر أدارة. انظر دبر مدابر أيضا شفناها بالدال بالحرف الدال هذه دبر تجبر أيضا مرادف لها. تجر تجورة متاجر متاجورة تاجرة التجرة تجارة تجاروتا تجاروتا تجارة. في شو اسمه في كتاب يعني أثار في حينه مشكلة، كتاب لنسطور، النسطورس هذا المفسر كتبه وهو في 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 منفاه في واحة إبس في صحراء مصر، لأنه لمن حرموه في مجمع أفسس سنة 300 و 431 فنفاه الإمبراطور، نفاه إلى واحة في صحراء مصر أو ليبيا هيك في هذيك المنطقة القريبة من الحدود، كان اسمها واحة إبس تسمى، ما أعرف إذا موجودة، ما باقي يمكن اليوم، صار لها 1600 سنة. okay، فهذه هناك كتب في منفاه، كتب كتاب أخير، هذا الكتاب فقط بقى منه، الكتب الأخرى اللي كتبها كلها أحرقوها طبعا، هذا اللي كتبها بعد ما حرموه. الكتب اللي كان كتبها عن المسيح وكيف أنه الطبيعة الإلهية والإنسانية والهذه، ممكن نعمل حلقة حول هالأمر هذا. هو الكتاب تيغورتا، سماه تيغورتا يعني تجارة، بس مو تجارة المادة مادية، إنما تجارة روحية، فتيغورتا سماه يعني التجارة. وفي طبعا شوف بصورة مختصرة وأكيدة أفكاره حول كل الموضوع هذا. وهناك طبعا لو واحد يقرأ كتابه ما ممكن أن يقول هذا إنسان تكلم خطأ أو مستوجب الحرم التحريم أو غيره. المهم فجاب بالي من هذا تجر تجورة تيغورتا تجاروتا، بالأشوري نقول تجاروتا، بالأرامي تيغورتا. okay. تاهر تهارا، على فكرة ترجموه بازار بالضبط، تجارة يعني بازار ترجموه باللاتيني، ترجموه بازار، كتاب البازار يسموه. okay. هل نرجع للأفعال. تاهر تارا، تاهر آرامية، تارا تعجب انبهر. توب تووبة، متاوب متاوبة، تاب ندم، مثل العربي يعني. تاون، تا واو نون، تاون توانا، تنمل تخدر. تاون. متون متونة، خدر نمل. متونة هذه التخدير، شو نسميه؟ تخدير البنج. okay بنج. متون متونة توانة. توئل، تاء واو عين لام، توئل توؤولة، يعني ما نلفظ العين هيك، نقول طول طوولة. تدود أصابه الدود، طول لفلان يعني مصاب بالدود، متدود. تخلب تخلوبة، خلف بدل. وتخلافة هي الخليفة، من هذا تجي الخلب خلافة خليفة، تخلب خلف خلب خليفة خلفة، خلف بدل، تخلب تخلوب. وتخلوبة هو البديل مثلا، أو مثلا لما يكون انتخاب يكون واحد البديل عندما إذا هو كعضو في أي لجنة، هذه إذا ما هذه ما إذا واحد طلع أو مات أو هذه عضو، فهذا هو البديل بتاعه. تخلوبة نسميه، نستعملها كثير في اللجان الكنسية. تخلوب تخلب، من هاي جاي تخلب تخلوب. تخم تخومة، تاو خيط ميم، تخومة تاخم، وتلطيفة متاخم تخومة. حدد عرف. تخامة تعريف تحديد، تخامة تعريف الأفعال، تعريف الكلمات وغيرها. تخم تخامة، تخم أيضا تحديد، يعني أيضا تجي حدود، سمي تخومة، تخومة أطرة يعني حدود البلد، تخوم. فبالعربي مأخوذة منها التخوم، التخوم. صح، نعم نعم، حدود. تخم تخومة يعني حدد عرف. تخمن تخمونة، تاء تاو خيط ميم نون، تخمن تخمونة، فكر يفكر. تخمنت تفكير. احنا بنقول العربي خمنة. خمنة، ايوه، تخمن تخمونة، فكر يفكر. تاكي هي عربية الأصل. تاكي تكايا اتكأ. تكيلة الروشي اتكأ على كتفي. تاكل تكالة هي أرامية أيضا عربي، أو الأرامي تخل تخل. تاكل تكالة اتكل، يتكل عليه. تخلانا هي اتكال، تخلانا أو تكلانا. الأرامي تخلانا، بالآشوري تكلانا. okay. تالي تلايا، تالي تلايا علق. تالي تلايا تليا معلق. تالي تلايا. تالخ تلاخة هدم خرب. تالخ تلاخة له مرادف، طبعا مرادف هاجم ساطم. تلمت تلمودة، تلمت تلمودة تلمذ علم. مثتوزن، هاي ما أنساها، مثتوزن باليوناني القديم، لأنه على هالكلمة أنا رسبني مدرس كان عندنا باللاهوت يوغوسلافي اسمه فودوبيفيتش، ما أنساه هذا، على هالكلمة بس هو رسبني، خلاني أنه أرجع أكرر الامتحان، يعني كررتها على كلمة متثوزين. قال شو شلون كان الطريقة التي بها علم المسيح وعمل تلاميذ؟ قلت هي هاي، نحن بالعرامي هي تلمد، وبالعربي هيك، وبالفرديشيبولي بالفرنسي. قال لي لا، قل لي الكلمة اليونانية، المصطلح اليوناني القديم. ما جاب بالي أنا، لأن عرفت أنه هو دا يعاند معايا، ما جاب بالي هيك، عيوني صار شكل، يعني أنا دخت، فكرت ما جاب، ما دا يجي بالي. قال راسب، لازم تعيد الامتحان على هالكلمة. ما تتوز اللي هذا ما أنساها أبدا، تلمد تلمودة. وليش عمل هيك؟ لأنه مرة أنا بالصف، صف وهو كان يعلمنا علم ال Christology، ال ecclesiology، يعني علم الكنس، كنيسة، ecclesiology. فكان أنا مرة لما كان يحكي قال الكنيسة الكاثوليكية هي الكنيسة الوحيدة التي تمثل كنيسة المسيح بالصح، والكنائس الأخرى كلها ناقصة، ويجب أنه تتبع الكنيسة الكاثوليكية لكي ما تكون جزء من كنيسة المسيح الحقيقية. فأنا رفعت إيدي قلت له أستاذ أنا هالكلام هذا ما يدخل بعقلي. قال شلون؟ قلت له ليش يعني إلا كنيسة؟ ليش؟ لأنه فقط لأنه بطرس كان هنا توفى وهاي صارت شو اسمه؟ لا. فقلت أنا أظن هناك كنيسة واحدة هي كنيسة فقيرة بسيطة ومظلومة تائهة، هذيك الكنيسة تطبق عليها أكثر ملامح وصفات كنيسة المسيح. قال من هي كنيسة؟ أنا كنت على الكنيسة النسطورية، كنيستنا نحن اللي أنا هسه منتمي لها. فهذا صار عصبي غضب، قال لا ما ممكن تقول هيك. فمسك في قلبه، شوف أستاذ سامي، مسك في قلبه بالامتحان، كان قريب امتحان هذا امتحان، عاند معايا وخلاني هذه. لما رجعت في الدور الثاني، أول ما دخلت ضحك وقعدت وما سألني، بس هيك بعض الأمور وكلم معايا، وطبعا أعطاني درجة كاملة لأنه أنا كنت يعني كنت شاطر، يعني مو هالقد بس زين كنت. ف قلت له أنا، قلت لها أخذت شو يقول انتقامك مني، يعني انتقمت، أخذت حيفك عن مني هاي. ضحك هو. فما أنسى هذه الكلمة أبدا. تلمذ تلمود تلمذ علم، طبعا هي طريقة التي بها علم المسيح، تلمذ عمل التلاميذ، تلمذ يتلمذ. من هنا التلمود أبونا. أيوة التلمود من هنا، تعاليم. أيوة. هي تعاليم. أيوة. تعاليم الديانة اليهودية. تالب تلابا، تالب تلابا تلفة، شوف مثل العربي تالف تلفة، تال تلابا بادا تلفة تالب. فبعيد عنك نستعملها كثير. تلب، لما الواحد يقول مثلا كثير مرات الآباء يقولون تلب من قميني، يعني ضيع من أمامي، تلب تلب اتلف. تالق تلاقى، تاو لما تقوب تلاقى، ضاع ظل، تليقة ضال، برونة تليقة الابن الضال، برونة تليقة، أيوة ضاع ظل. متلق متلوق أضاع أضل. تلت تلتوي، تاو لام تاو أليف، تلت تلتوي تدلى، يشبه شوية تدلى، تلت تلتوي يتدلى. تمس وهي أجنبية عجمية، هي يمكن تركية. تمس تموزة، متامس متاموزة، نظف طهر، وإلنا مقابلها دك داخ دخ ومارق، مارق ودخ نستعملها كثير. تمس تموز أيضا، مارق أيضا نستعملها كثير، ودخ وداخ. تمم تمم أرامية الأصل، تمومة تامم تمومة، تمم أكمل أنجز. شوف هذا من العربي، هي أرامية فأيضا من العربي موجودة. تمم تمم تموم. تمن تمن، تاو ميم نون تم، تاو عليها فتحة قصيرة لذلك ميم مكررة ومضاعفة مشددة. تمونة ثمن قيمة في العربي، انتهى من تمون. تمتم تمتم عربية الأصل، تمتومة تمتمة. تانتنايا تانتنايا متن، تانتنايا كرر ثنى ثنى، لهذا مثنى مثاني مثاني موجود بالقرآن، مثاني ثنا ثنا تا نا تانت، أيوة تانتنايا كرر ثنى. متن متنوي في حين نحن نستعملها في المعاصر، متن متنوي استجوب، متني له يعني استجوبه، دعه يجيب، دعه يحكي متن. في حين تن إذا كانت التاء تاو ذات فتحة قصيرة والنون مكررة، تن تنوية وتلطف بالميمي متان متانوية، حكى روى تانتا. وتونيتا هي حكاية أو رواية، تونيتا تاني تانوية. تندل تاو نون دال لام، تندل تندولة، تعلق تدل أيضا. انظر تالي وتلت أيضا مرادفات. تنخ تنوخة، متانخ متانوخة، تأوه تنهد، وعندنا مرادف أيضا ناهن هاية. تنتن تنتونة، تنتن تنتونة، دخن بخر، تنتن تنتونة. تنا هو الدخان، تنا، تنتن تنتونة تنا. تنتس، تنتس أيوة، تاو نون تاو سين، تنتس تنتوسة، أمطرت رذاذا، لما يجي رذاذ نقول تنت شوية تنتوسي، السماء ترذذ، ما في فعل عربي طبعا، يعني تهطل رذاذا، تنتس تنتوس تنتوس. تسلم تاو سين لما احنا بنقول عندنا بترشرش. ايوه هي هاي ترشرش، ايوه ترشرش. أيوة. تسلم تسلومة هي عربية الأصل، تسلم تسلومة استسلم. وانظر شالم بال شالم أيضا مرادف. تألم تاو عين لام ميم، تألم تألومة، عاقب أدب. تألم تألومة، وأيضا لها مرادف مردة مردوية، راد رداية شفنا، عاقب أدب هدب أدب. تابخ تفاخة، تاو بي خيت تفاخة، تابخ تفاخة انسكب. في حين تبخ تابوخة، متابخ متابوخة سكب سفك. أبونا هل هاي ممكن نقول طفحة؟ أيضا أيوة تابخ، لكن ما نستعملها كطفحة. طفحة شبخلة، شابخ شباخة. أيوة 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 أيوة. تابخ سكب سفك. تابخ لون مياه، اسكب المي ماء. تابق تاو با قاف، تابق تباقى، صادف التقى. وتبقو هي مصادفة والصدفة، تبقو وبتبقو بالصدفة. بالعربي عندنا طفقة. طفقة يعني أخذ، يعني بدأ. بدأ طفقة، لا هو تابق تباقى صادف التقى. تبق لي بخوري أديو، التقيت بصديقي اليوم. تابر تاو با ري را، تابر تبارا، تحرش ضايق أو تبر بي، يعني التصق بي، شو يعني تحرش بي، ضايق ضايقني. تابر. تابت تاو بي تاو تباتا، تابت باتا، عطس. تابت. تاقل تاقل تاقل، تاو قوب لمت قال وزن. وزل، أي تقلان، أيها التقلان، تقلان تقل تقل. تاقل تقال وزن. تقنق تقنوقي، تقنق تقنوقي، وأيضا توقانا، تقنق تقنوقي، أبدع أتقن، أتقن، تقنق تقنوق. وحتى التكنولوجيا هو توقانا تقنقت، تجي منها تكنولوجيا، تقنق تقنوق. وتوقانا أيضا أرامية، أيضا توقانا تقنق. أرامية تقن تقن تقون تقن تقنق. تقتق تاو قاف تاو قاف، تقتق تقتوق، قرع طقطق بالعربي، طقطق بالفصيح، يعني تقتق تقتوق، قرع طرق. تاري ترايا، تاري ترايا تبلل، تاري ترايا تبلل، تريا متبلل، متري متروي بلل يبلل، المتعدي بتاعه. تارج تاو ريش جمل، تراجع ترك، انظر أيضا شاوق يترك. مترج متروجي ترك جعله يترك. إلا مترجن بيوخ إن بروس قرشة الجيجارة يعني، سأترك أجعلك تترك السجاير. مترج متروجي يترك. okay ترك. ترجم ترجومة، ترجم ترجومة وترجامة بيجي ترجمة فسرة، فترجميم. احنا عندنا ترجامة، كتاب بالكنيسة نسميه ترجامة، وهو عن في كل مرة حكيت لك عنه في بعض ال مدخل إلى قراءة الإنجيل، فيتكلم لكل قراءة، لكل نص إنجيلي للأيام الأحاد، كل أحد عنده خاص له، كل مناسبة عيد أو تذكار، فله قبل ما يقرأ الكاهن الإنجيل نرتل هذا ترجام نسميه، شيء قصيدة، هي كقصيدة، هي على طريقة ال 12 ال 12 نوتة، طريقة المار نرسي النرساوية، هي ترجم يعني مدخل للإنجيل يتكلم عن الفكرة التي ينص عليها النص الإنجيلي في ذلك اليوم. ترجم ترجامة، فيمكن ترجميم أيضا أخذوا نفس الشيء معه، ترجمة فسر. تارد ترادا ثرد، مثل العربي تقريبا يشبه تارد ترادا ثرد لما يثرد. وأيضا عندنا برزة، شفنا هذه برزة برزوية، وتارد ترادا يثرد، يثرد الخبز في الشوربة وفي المرق في هذا. ترس ترسوي، ترس ترسوي، قاتا عالى يعيل أو أعالى، أعالى. أعالى قاتا. انظر زائن أيضا عندنا زائن زيانة. تارع تراءى، تارع أرامية الأصل، تراءى نفذ ثغرة، منها جاية ترعى يعني باب، ثغرة يعني ترعى. وأيضا ترعى ترعثة أيضا هي ترعى بالعربي، ترعى هي جاية من هذا تارع تراعى، يعني يسوي ترع، يسوي ثغرة، ثغرة نفذ، حتى الباب ترعى منها، تارع ترعى. تربت تربت تربوتة تحرك اهتز. تربت يعني ولا لا تربتت، لا مثل معلم يقول للطلاب يتحركوا لا تربتيتن، يعني حتى لا تتحركوا حركة بسيطة أيضا أو تهتزوا. تارس تراسة، تارس تراسة، مو طارس تراسة، بالطاء هي يسمن، أما بالتاء تارس تراسة فيستقيم، استقام صلح. مقابل عندنا دارس دراسة، درازة، درزلة، يمكن منها أيضا درزي مع في الحياط لأنه يصلح الملابس. طارس تراسة استقام صلح. طرس طروسة، تاو عليها شدة، فتحة قصيرة والراء مشددة، طروس طارس طروس الملطفة، صنع أصلح قوم. تارق تراقة، تاو راء قاف تراقة، زرر، زرر يعني سد الأزرار، الزر بتاع القميص مثلا زرر. ترقلن، ترقلن تارقيات، ترقتا هي زر، تارق ترقتا، تارق ترقتا يعني زرر الزر. ترقل ترقولة، ترقل ترقولة، تاء راء قاف لام، ترقل ترقولة تعثر. ترقلي ترقلت عثرة. ترقالا أيضا عثرة، تعثر. تارش أرامية الأصل، تراشا هدد، وما نستعملها كثير إلا بالكتب. تارش تراشا هدد. نحن نستعمل أكثر جازم جزمة تهديد، جازم جزملي يعني هدد. وتارش أيضا أرامية الأصل. تجبخ تجبخ تجبوخة، تجبخ تجبوخة يسبح ويمجد، سبح مجد أيضا، مثل شبخ شبوخة، تجبخ تجبوخة. انتهينا من الأفعال. هاي كانت طار الطير والله يمسيكم بالخير. ايوه طار الطير والله يمسيكم بالخير. ايه اولا فعلا كان رائع هذه الحلقات. ايوه اخر حلقة، ويعني اشكرك كثير. يعني هلا صار اكثر من 50 حلقة، حلو جدا. امل الناس، وشفت انه يعني في ناس متابعين اكثر من 200 واحد. ايه شفت انا اليوم ايضا في قسم منها يعني كثير القديمة متابعيها كثير صاروا. ايه في منها حتى وصلوا ل 600 متابع. نعم نعم. فيعني منيح منيح مليح مليح. ايوه ايوه. ايه هو ما في صف في 200 طالب. نعم، نحن عندنا هنا في السويد يقول اذا عندك 5 طلاب فانت عندك حق تعمل صف، تعمل هذه 5، او تعمل اجتماع، تعمل 5. إذا عندكم 5 ويساعدون هون كثير أستاذ، يمكن عندكم أيضا بسويسرا، يعني يغذون ويشجعون ال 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 الاجتماعات والاتفاقات مع بعض، المحادثات، لأن يقولون بالمحادثة بالشاي تطلع أفكار جديدة، تطلع هذه اكتشافات تصير، فكثير يشجعون هالأمور هذه ويساعدون. ممكن واحد يقول إيه نحن عندنا مثلا 5 6 أو 10، عندنا فلان مواضيع هيك انه هذه عملنا لجنة وعندنا اجتماعات، فيدزوك مساعدة، بس تعمل طبعا الجدول الحضور وكل هذه وتبعثها لهم بنهاية نهاية الدورة او هذه، او كان نهاية الاجتماعات اللي تصير، ويبعثون مساعدة تشجيع لهالامور هذه. ونحن عندنا لا، نحن يقول 5، ايه هذا 5، شنو هذول 5 ما يفيدون. عندنا الكمية، يعني نحن العدد مهم جدا عندنا، اما النوعية فما مهمة جدا. كم كم حنعمل ايه يا ابونا؟ هاي الدنيا تاعتنا. امرنا لله مثل ما يقول مصر. امرنا لله مثل ما يقول، امرنا لله، منا لله. ايه نعمل ايه؟ ايوه، مش في اليد، مش في اليد حيلة. ما في باليد حيلة، ما في باليد حيلة. أيوة. هلا احنا خلصنا هذول الحلقات. نعم. وأنا بعثت لك مثل ما قلت لك السميل العربي فرنسي. إيه. وعلى شاكلته. نعم، نرتاح شوية وأنا أشوفه هذه وأبدأ أنظم بعض هذه حتى نبدأ بعدين بالحال إن شاء الله. إيه يعني إحنا ممكن حتى يعني إذا هيك تاخذ هم عدة دروس، تاخذ درس درسين، ما تساوي كل كتاب بالبداية، بتساوي درس درسين وبنكمل عليه وبنظبطه. نعم نعم، حلو، على الطريقة هاي، ومنها أنا بتعلم قراءة الأحرف. جميل جميل. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. وأنا كتبت عندي الملاحظات اللي كان قسم من القراء كان طلبوها، بعض الحلقات حول الفرق بين النسطورية والكاثوليكية، وما هو الصيام عندنا وعند غيرنا، ما هي عباداتنا، هل تقدسون كل يوم، زواج رجال الدين، قواعد الطهارة، ومس الكتاب المقدس، هيك هالأمور هذه. تمام، تتذكر؟ ايه اتذكرها. حلو جدا. ايه فإن شاء الله نشوف خابرك أنا لما نكون حاضر نبدأ نكون ناخذ موعد، نعين موعد، نعمل يواش يواش، نعمل من هال شوي شوي بشويش بشويش مثل ما يقول مصري، بشويش بشويش بشويش. ايوه، يواش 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 يواش. هاي تركيا، ها يواش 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 اظلم يواش، يقول يواش ابني يواش. ايوه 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 ايوه. على كل اهو أنا جدا مبسوط إني عملت هذه الحلقات، وأعمل إنه إخواننا الأشوريين يهتمون في الأمر، ويعني أهو اللي علينا سويناه واللي عليك سويته. سوينا، وأشكرك أنا جدا على صبرك وعلى الملاحظات الحلوة وعلى تشجيعك، أشكرك جدا، وأتمنى لك التوفيق حقيقة في كل هالأعمال العظيمة الكبيرة الكثيرة التي تقوم بها. الله يعطيك القوة، يعطيك القوة ويسندك، والعزم والعزيمة. أيوة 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 أيوة. شكرا لك أستاذ سامي، أيوة. أشكرك جدا. شكرا أبونا، وسلم على العيال ونلتقي قريبا في حلقات جديدة ورائعة كمان كما هي الآن. رمشة بريخة إخواننا، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس حتى تصلكم الأشرطة القادمة. آمين. مع السلامة. مع السلامة أستاذ، مع السلامة. مع السلامة.